إسلامية يتضمن في نفس الوقت خدشا للنظام العام المغربي، وهذا أمر خطير ما فهمتش علاش ساكتين عليه. فتخرج العينين راه كاين ما كينفعش، راه كون كان تينفع، كون كانت تخرج العينين كينفع كما تيقولوا، كره الببوشه غلبات السبع. لو كانت تخرج العينين كينفع، كره الببوشه غلبات السبع. تلقي الشعورات ديري لنا وتبقاي تهضري زعما وتدكي في الهضرة وكذا وكذا، زعما راه غدوزيها هذاك الشيء كيدوزها على السذج وعلى الاغبياء وعلى اللي عندهم واحد الحمولة ثقافية ضد هاد البلاد هادي. لان البلاد هادي ما عندهاش مشكل مع الناس اللي هما غير مسلمين، وتنحترموا الحريات، وما غاديش شي واحد يعلمنا، لان هذا معروف في العادات ديالنا والاعراف ديالنا، كنحترموا الناس اللي ماشي مسلمين وهما تيحترمونا. ولكن باش تطعني في ديانة المسلمين المغاربة وتقولي ليهم باش عرفناكم نتوما مسلمين، عرفونا مسلمين، لان المذهب المالكي من الاصول ديالو العرف واللي هو داخل في